Hi my students everywhere. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا احنا توقفنا الفترة علشان الترايل اكزامز اللي كانت بتتعمل. يا رب يكون ربنا يوفقكم فيها. والنهاردة هنبدأ نعمل بقى سلسلة من الفاينل ريفيجن قبل الامتحان. هنحل مع بعض الموديل اكزامز وهنقسمها على كذا سيشن. وطبعا هنختار منها الكويستشنز اللي تخص الجيناتكس او يونت 4. Let's start مع أول موديل إكزام ونشوف الأسئلة مع بعض. Number 1. Which of the following statements is wrong؟ تعالوا نشوف واحدة واحدة ونشوف إيه السنتنس اللي فيها مشكلة. The sperm is similar to the ovum in the number of autosomes. طبعا إحنا عارفين إن السبرم أو الأوفم بتبقى 22 plus X or 22 plus Y. فيبقى كده الأوتوسومز هي ال 22 هي فعلا similar فيهم كلهم. ف this sentence is right. The sperm is similar to the ovum in the number of sex chromosomes. The same برضو لأن احنا كنا بنقول هنسيب ال 22 ونبص لل XX أو ال XY فهي في كل الحالات هي 2 chromosomes. طب number C. The sperm and the ovum contain half the number of chromosomes in the somatic cell. طبعا we know إن ال somatic cell 2N والسبرم أو الأوفم N يعني فعلا half the number. اتبقت لنا the last one number D. The sperm and the ovum are responsible for sex determination. طبعا المفروض ان احنا خدنا ان السبرم بس هو اللي responsible for the sex determination لان هو ممكن يكون في two possibilities يا اما 22 plus X او 22 plus Y لكن الاوفم in all cases بتبقى 22 plus X يبقى معنى كده ان هي دي السنتنس الرونج اللي هي number D. The next question. In fruit fly, the long-winged gene W capital dominates over short-winged gene W small. What are the phenotypes of the parents according to the shown genotypes؟ احنا عندنا هنا تيبل وطبعا افكركم ان دي علامة الميل وده الفيميل وهنا هو كده مكسر الجميتس يعني هو بادي من the second line. احنا فاكرين السكند لاين لما كنا بنبعد الليترز عن بعض الدبليو كابيتال لوحدها والدبليو سمول لوحدها لكن الجميتس اللي موجودة في الفيميل مش مكتوبة. احنا لازم نعرف الجميتس هنا ايه عشان نقدر نحدد البيرنتس كانوا ايه. طب نعرفها منين؟ المفروض ان اللي في النص ده وده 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 الاربعه دول هم الجنريشن هو الفيرست جنريشن. لما تبقى دبليو كابيتال دبليو كابيتال يبقى دي جايه من كومباينيشن بين دبليو كابيتال هنا وانذر دبليو كابيتال هنا يبقى دي عرفنا اول واحده دبليو كابيتال. طب تعالوا نشوف اللي تحتها دبليو كابيتال دبليو سمول يبقى جايه من دبليو كابيتال اهي فوق واللي هنا دبليو سمول يبقى معنى كده ان الاثنين اللي عليهم question marks دول واحده دبليو كابيتال واحده دبليو سمول. طب يبقى انا عندي كده التو بيرنتس دبليو كابيتال دبليو سمول ودبليو كابيتال دبليو سمول يعني معنى كده ان الاثنين هايبريد ولونج فتبقى الانسر نمبر بي اللي هي both of the parents are hybrid long winged. The next question بيقول لي the inheritance of rhesus factor RH antigens is controlled by كام gene؟ طبعا دي يعني direct question احنا عارفين ان هي 3 pairs of genes اللي هي number C. هنسيب number 6 ونشوف number 7. The dominant lethal factor can be distinguished from the recessive lethal factor by. طيب السؤال ده حلو قوي. dominant lethal او recessive lethal لو نفتكر دايما كانت نسبتهم بتبقى 25% يعني لو في الفيرست جنريشن عندي 4 individuals كان فيهم واحد هو اللي بيموت سواء كان الدوميننت او الريسيسيف according to the example. يبقى لما يجي هو يقول لي ايه by the number of genotypes أو the number of phenotypes أو the ratio of the dead individuals دي مستبعدة تماما طبعا. the ratio of the genotypes of the living individuals برضو دي مستبعدة. يبقى الأنسر بتاعتنا هتكون إيه؟ the number of phenotypes. نخلي بالنا the number of phenotypes ما ننساش بفكركم phenotype معناها الشكل الخارجي. اوكي يعني مثلا لو بنحكي في حاجه color اللون الرد هو ده الفينوتايب لكن الجينوتايب معناها الفينوتايب دوت الرد دوت هل هو ار كابيتال ار كابيتال ولا ار كابيتال ار سمول هو ده اللي بيكون الديفرنس بتاعنا. طيب نروح للذا نيكست كويستشن حاجه عن الكاريوتايب. the opposite karyotype represents وعندي قدامي drawing وعايزين
نفسر ده إيه فيهم. طبعًا أسهل حاجة قبل ما نقرا الsentences ونلخبط نفسنا إن إحنا نبُص بعينينا عليه. إحنا هنلاقي طبعًا واضح جدًا إن دوّة يعتبر جميد، يعني 22. وعندي بعد كده the last pair بنقول إن هو homozygous أو similar، يعني معنى كده إن هو XX، فأنا حوّلتها اللي هي إيه 22 plus XX. يبقى الanswer فيهم هتكون إيه دلوقتي؟ the opposite karyotype. تعالوا نقرا كده. male جميد لأ، female جميد عندي ليها 2، طبعًا هنبُص على الfemale جميد سواء number B أو number D. طب تعالوا نشوف female جميد that produces a normal person والّا female جميد that produce a male with Klinefelter syndrome. هنختار مين فيهم؟ أكيد هنختار الأخيرة. ليه؟ ونخلّي بالنا، لإنه المفروض إن الجميد بيكون 22 plus X واحدة أو 22 plus Y واحدة، لكن لمّا يبقى الsex chromosomes موجودين كلّهم، يبقى معنى كده إنه after fertilization أو combination مع الother جميد، دي هتتحول لإيه؟ هتبقى 44 وهنا هتبقى XX وجالها حرف تالت من الجميد التاني، يعني ممكن تبقى XXY اللي هي Klinefelter، لكن ما ينفعش طبعًا أقول إن هي normal person. لأن normal person الجميد لازم يكون شايل الtotal number 23، لكن إحنا كده الشكل اللي قدامنا ده 24 chromosomes. Another question: how is the abnormal case that carries the chromosomal structure 44 plus XXX produced؟ طبعًا إحنا ما خدناش الشكل ده، لكن يا ترى دي تيجي منين؟ طبعًا إحنا عارفين إن ديّة شبه Klinefelter جدًا، فهتكون abnormal ovum اللي هي 22 plus XX with normal sperm اللي هو 22 plus X. طبعًا الsperm فيها 2 possibilities، إحنا اتفقنا X or Y، لكن عشان تدّيني النتيجة دي لازم كانت تبقى هنا X معاها. طيب the next question number 13: a person with blood group A he wants to donate blood to an injured person has the same blood group. تمام، مفيش مشكلة لأنها the same blood group. After cross matching tests the blood of the donor was refused although he has no diseases. Discuss the possible reasons for rejecting the blood transfusion from the donor despite the matching of the blood groups. إيه الحاجة اللي ممكن تخلي two blood groups refuse each other؟ حاجة واحدة بس هي اللي باقية، ما يكونوا the same blood groups يبقى عندنا مشكلة واحدة هي اللي باقية اللي هي RH factor أو rhesus factor، هي دي الحاجة الوحيدة اللي ممكن نقولها. The next question: what happens in case of mating black-feathered Andalusian cock with a white-feathered hen? With explanation. طبعا احنا خدنا black and white دوت الاكزامبل ده اللي هو lack of dominance، يبقى هنكتبها كل الليترز هتكون capital letter، البلاك B capital B capital والوايت W capital W capital، وهتبقى the first generation B capital W capital 100% blue feathered. طب نخش على next question. Farmer does cross pollination between two pea plants. One of them has yellow colored seeds، وطبعا لو نفتكر ان yellow colored seeds دي الصفة dominant، and the other has green colored seeds. The resulted plants in the first and the second generation were shown in the opposite table. Knowing that Y capital yellow color gene, Y small green color gene. In the light of that, deduce the genotypes of F1 and F2. أول حاجة عاوزين نعرفها الجينوتايبس بتاعتها، وفي question تاني بس الأول نفكر في السؤال الأول. تعالوا نبص كده على التيبل. إحنا عندي الفيرست جنريشن طلعت عندي اليلو هي العدد كله، لكن الجرين كانت زيرو. مش إحنا كنا واخدين إنه في مندل cases عندنا the first generation carry the dominant trait with percentage 100%. يبقى معنى كده ان الفيرست جنريشن هيكون ايه؟ هيكون Y capital Y small. اخد الواي كابيتال من one of the parent واخد الواي small من البيرنت التانية، بس في الاخر هو هيبقى برضو yellow. طيب the second generation اللي هو F2 لو نفتكر كانت البرسنتج بتطلع 3 to 1. لو احنا شفنا النسبة دي طبعا بتيجي بالتقريب مش بيجي الرقم بالظبط، يعني 1500 المفروض كانت تبقى قدامها 500 بس 492 قريبة منها، فكده هي 3 to 1 النسبة. 3 هي الصفة القوية وال1 هي الصفة الضعيفة. طيب في الحالة دي هتكون الجينوتايبس عبارة عن ايه؟ الجينوتايبس هتكون قدامنا زي ما احنا شايفين، عندي Y capital Y capital Y capital Y small Y small Y small. اوكي؟ طيب
وطبعًا هتكون الصفات اللي هي ال1500 الاتنين دول، لكن الرقم الصغير أو الgreen color هو الY small Y small. طب the next question explain the results that are obtained in the second generation without genetic analysis. اشرح جات منين؟ فدي اللي إحنا لسه قايلينها فعلًا. It means 3 to 1, 3 dominant ل1 recessive according to the laws of Mendel. وبكده إحنا نبقى خلصنا أسئلة Model Exam 1. Let's start the questions of Model Exam 2. The first question, the somatic cells of living organisms differ from the sex cells in all of the following except. Please take care من كلمة except. يعني السوماتيك بتختلف عن السكس سيلز في كل الحاجات دي ما عدا حاجة. طب the first one, the type of division from which they are produced. طبعا فعلا عندنا حاجة ميتوزز وحاجة ميوزز. The number of chromosomes that they carry عندنا ال 2n أو ال n. The location of chromosomes in each of them مكان الكروموسومز and the karyotype of each of them. طبعا the best answer هتكون number C اللي هي مكان الكروموسومز لأن ده ملهوش أي علاقة. نشوف بعد كده هنسيب question number 2 ونشوف question number 3. When the sequence of nucleotides change on DNA molecule. احنا عارفين النيوكليوتايدز اللي هي مترتبة على ال DNA بتؤدي لإيه لو اتغيرت. This leads to changing إيه؟ عندي أول حاجة the number of chromosomes. Okay. تاني حاجة the protein that's responsible for the appearance of certain genetic character. The karyotype of the living organism, all the genetic traits of the living organism. طبعا هي بكل بساطة هتكون نمبر بي لأنه النيوكليوتايد هيغير البروتين والبروتين هيغير صفة لكن مش هتتغير كل الصفات. نروح ل question number 5. In the opposite table, when mating pea plant carrying the genotype number 2 with plant carrying the same genotype, it is possible that some of the resulted individuals have genotypes identical to that of the individual's number. طب احنا عايزين number 2 نعرفه ونعمل crossing بين two individuals بينه علشان نشوف اللي هيطلع هيجي ازاي. جبت منين نمبر 2؟ طبعا نمبر 2 بتيجي من اللي فوقيها ومن اللي on the same line اللي هي اللي جنبها هنا، فتبقى الإجابة بتاعتها اللي هي ايه y small s capital S small. أنا عملناها problem وحليناها اهي y small s capital S small، حليناها وطلعت الانسر زي ما احنا شايفين قدامنا. طيب هو الكويستشن بتاعه بيقول لي ايه؟ بيقول لي resulted individuals have genotypes عندها genotypes شبه انهي individual. طب ما هو ده برضو يستدعي ان انا اكون حالل 1 و 3 و 4 و 5 علشان اعرف. طيب احنا لما نحل هنبتدي ندور فيهم. اوكي. طبعا هنستبعد خالص الواي كابيتال لتر لان ما عنديش حاجه فيها واي كابيتال لتر، فبالتالي انا كده هستبعد انهي نمبرز. بصوا كده وقولوا لي. اللي هنستبعده هيكون نمبر 1 علشان دي جايه من هنا ودي مكتوب فيها واي كابيتال لتر، ونمبر 3 ذا سيم عشان فيها برضو واي كابيتال لتر، لان طبعا ما فيش اي حاجه فيها واي كابيتال لتر طلعت لنا في الانسر. يبقى احنا كده الانسر هتكون between ايه 4 and 5، يبقى الانسر هتكون نمبر دي اللي هي 4 and 5. The next question, the blood group that receives blood from all the other groups is. طبعا احنا عارفين مين هو الuniversal receiver AB. طيب ويا سلام بقى لو كان AB كمان positive RH، يبقى كده هيبقى ما عندوش أي مشكلة، يبقى number A اللي هو ده الوحيد اللي يقدر يعمل receiving للبلد من كل الجروبس. طب the next question number 9. After crossing two strains of pea flower sweet pea plant, all the flowers of the first generation were pink color because of. طب ثانية واحدة، بيقول لي pea flower وكل الجيل طلع pink. نفسرها بإيه؟ The convergence of a pair of dominant genes with a pair of recessive genes، يعني كأننا عملنا dominant plus recessive. طب لو نفتكر dominant plus recessive كان بيطلع لي 100% dominant. The conversion of dominant gene with the other recessive genes, the conversion of dominant gene from each pair of the two pairs of genes, the convergence of all recessive genes together. طبعا the answer هتكون number C لأن الإكزامبل دوت اللي هو بيفكرنا بالcomplementary genes لما كنا بنعمل white plus white ويطلع لنا البينك.
يبقى دي إجابتها فعلا هتكون number C. The next question, explain the presence of hemophilia and the color blindness genes in human beings. ليه هما موجودين؟ احنا طبعا بنحدد او بنشرح بنقول بكل بساطة they are sex-linked traits where they located on the sex chromosome X. بس كده مش هنقول اكتر. طب the next question number 13, what happens if the mating between red-eyed male Drosophila and white-eyed female Drosophila occurs without genetic analysis؟ لازم نكتبها، واتفقنا في النوع ده من البروبلمز ابتدي الأول اكتب ميل اور فيميل. يعني مثلا هنا بيقول لي ميل كتبنا اكس واي، طيب هي ريد يبقى نكتب ار كابيتال، الفيميل اكس اكس وهي وايت يبقى ار سمول ار سمول، ومش بنشيل الواي اي حاجه. لو عملنا ده فيرست لاين صح هتطلع بقيتها صح. هنبدا نفك الجينز هنا خدنا منهم واحده بس علشان هما متشابهين، ونشوف الانسر هتطلع معايا ايه. طلع معايا ريد ايد فيميل وايت ايد ميل. يبقى احنا كده قلنا وات هابنز او قلنا تفسير للي هيحصل. طب نسيب نمبر 14 ونشوف 15. Using the symbols in the opposite table, write down the type of blood group and rhesus factor in each of the following figures. احنا عندنا صورة بنترجمها من شوية السيمبلز أو الرموز اللي قدامنا. يعني الريد بلاد سيل دي عليها هنا سكويرز. ايه هي السكويرز؟ السكويرز دي انتيجين بي، فاحنا رحنا مترجمين انها عندها انتيجين بي. طيب في ايه كمان؟ في عندنا اللي هي شكل حرف الواي، دي اللي هي انتي اي. مين هو اللي عنده انتيجين بي يعني من عيلة بي وضد الاي؟ هيبقى اكيد هو نفسه بي، وما دام مفيش ار اتش يبقى بي بي نيجاتيف. بنفس الطريقة هنعمل the second one. عندي برضو الريد بلاد سيل ديت عليها triangle and circle. triangle يعني انتيجين A والسيركل يعني RH، يبقى عندها انتيجين A يعني هي من عيلة A وعندها RH. طيب ايه كمان؟ عندي الشكل دوت، اوكي الشكل دوت انتي B، يبقى هي من عيلة A، هي ضد البي، يبقى هي فاميلي او بلاد جروب A. و RH positive يبقى نكتب على ال A plus. سؤال سهل جدا ما يخوفنيش. The last question in model exam 2 the last question in our video. The opposite figure illustrates the crossing between two types of odd-toed animals X and Y. The somatic cells of each of them contains 62 and 64 chromosomes respectively. يعني X ده عنده 62 و Y عنده 64. ملاحظين ان هم يعتبروا two different individuals. Okay. Deduce the animals X, Y and Z. طبعا احنا عندنا تيبل كنا كاتبين فيه عدد الكروموزوم لكل او معظم الانيمالز. الاكس دي هتديني ميل دونكي، اوكي، او هتبقى ميل وهي دونكي. الواي هتدينا هورس. البورت ديت المفروض ان هي من يونت 4، بس انا هقولها لكم. المفروض لما بيكونوا تو different animals بيدوني كائن جديد فبيدونا حاجه اسمها الميول. اوكي. Do you expect the appearance of second generation from this crossing؟ لا، لأنه لما بيكون الفرد ده طالع من two different organism أو living organism بيكون sterile. sterile يعني عقيم. طبعا الكويستشن دوت مدخل part of unit 3 and part of unit 4. هو مش وارد قوي إنه يجي، لكن برضو كويس إن احنا نوضحه. بكده احنا نبقى خلصنا the first video وخلصنا فيه أهم الكويستشنز اللي تخصنا من model exam 1 and model exam 2. Thank you and see you later.